اي الحمد لله، هاي جنازه، خلي اشيك عليهم قبل لا يجي سايق ويزاودنا عليها. بيبيتي بيبيتي حاجيني بيبي. البقاء بحياتك خويه. ما اريد الباقي، اريد بيبيتي. شد حيلك خويه، ترى كنا على هالطريق. يا طريق هذا؟ يا طريق؟ طريق عبد الله ابو نجم، غير كنا على طريق الموت. بس بيبيتي لا لا حاجيني بيبي. كان غير اذا حاجتك بيبيتك بالمغيسل ولا زلمة يظل. بيبي ليش متي بيبي ليش؟ يعني ما لقيتي غير الموت؟ خويا كا هو الموت بكيفنا، هذا امر رب العالمين، هو كل اعمارنا بيده، واللهم لا اعتراض، والحمد لله على كل حال. خويا ما عندي غيرها، هي اللي مربيتني انا واثنين خرفان. لا اله الا الله. خويا شد حيلك شد حيلك، يلا خويا اذا طلعت الجنازة من المغيسل انا اخوك بخدمتك، انا جناز. جناز؟ شنو يعني جناز؟ يعني هداف الدوري. غير جناز يعني اخذ الجنازة ادفنها، اخذكم بسيارتي. ليش انت تاخذها تدفنها؟ خوب احنا ناخذها ندفنها. ادري شلون توديها تدفنها انت؟ تشحنها بالنقليات غير بسيارة، وهاي سيارتي موجودة وعندي سله قوية نخلي عليها الجنازة ونتوكل. شنو؟ تريد تخلي بيبيتي على السلة؟ شو تريد هالسوق؟ غير هي ميته ورايحين ندفنها والميت يخلوه على السلة. لا لا اخوي لا، انا بيبيتي ما تنحط على السلة. شا وين تنحط؟ على الدشبول. لا تخبرني خويه، انت شنو ما ميتك احد قبل؟ ما شايف سيارة متعدية وعليها جنازه؟ خويه الجنايز تنحط فوق على السلة. خويه لا سله ولا بطيخ، بيبيتي تقعد يمي. اي ما انا ماخذكم من مدينة العاب. خويه خلينا نتوكل على الله قبل لا يفوتنا الوقت. ايش قد تاخذ كروه؟ خويه هي معروفة بعد كروه الجناز 300,000. شنو؟ ليش ما تنطيني 100,000 وتاخذ بيبيتي لك؟ شو اسوي بيها؟ هاي الخاطرك راح اسويها ربع. لا مو لهالدرجة، ربع شنو؟ راح انطيك 1000. ولك مو ربع دينار، 250,000. توكل على الله. بيبي زود علي بيبي. ولك ذبحتني، صار لك 4 ساعات بس تنوح مو سطرتني يا معود، خافت تلوه بالسياقة واثنين نروح خطار يم بيبيتك. ما مصدق خويا ما مصدق والله، ما متوقع بيبيتك تموت. ايش متوقع تفوز بالكلاسيكو؟ واحد ما تموت كلنا نموت. ابوس ايدك اسكت لا تنوح خلي السوق. تصدق سايقنا انا لحد هسه ما مصدق ميته، اقول بلكي على ما نوصل المقبرة ولانها قاعدة وتطلع السالفة كلها شقه. تطلع شقه؟ غير اثنينكم ادفنكم هناك وارجع. يا الله بلكي بيبيتي. اوه هاي امي. الو هاي يمه، اشتاقيت لبيبيتي وخابرتيني بعد ساعة وادفنها يمه. ايش تدفنها يا المصخم؟ كان انت طالع بالتابوت فارغ، ولك هاي بيبيتك ناسيها بالمغيسل.